سلام، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. صبحتكم بالخير والربح. معاكم اليوم ام شيشي، جبت لكم حلوة اللي دايرة حاله، راهي tendance، حلوة راقية في نفس الوقت وبريستيج ما شاء الله، حلوة تذوب في الفم. شوفوا كيفاش دايرة شكلا ومذاقا ما شاء الله. الورده هذه كيفاش شبحتها ما شاء الله، جات هايلة. شوفوا même كي قسمتها جات هشيشه وطريه. كل وحده وطريقته كيفاش يخدمها، العجينة كيفاش يديرها. مالك اروحوا تشوفوا المقادير اللي درت بهم. بسم الله، نبداو على بركة الله. لهنا واش عندي؟ عندي المقادير تاوعي هامليك كامل، les ingrédients حطيتهم، راني نوري لكم فيهم. bien sûr نبداو كيف كيف، نديرو 250 غرام تاع زبده، كاس تاع سكر، 4 مغارف تاع الزيت، voilà. وعندي زوج حبات بيض، ندير حبه صفار وحبه complet هكذايا، ونخلطو، نديرو رشه تاع الملح. وعندي مغرف تاع la vanille، وعندي مغرف كبيرة تاع فول السوداني ولا كراميل، هذا اختياري، انا درتو mais عطاتنا le goût هايل ما شاء الله. وضربتها بال batteur لهنايا حتى تولي لي قوام كريمي، وزدت لها زوج مغارف كبار تاع كاكاو، ودرت لها هذوك كان عندي كاطو مكسرات كامل، ما حبيتش نرميهم ولا درتهم في العجينة هذه، جات القوام تاعها هايل. ودرت لها كيس خميره كيميائية وكاس تاع المايزينا، ولميتها بالفارينه. شوفوا القوام تاعها شو جات طريين، ونطبعها بهذا الطابع. وشنو كاينه حاجة البنات، ما تيبسوش العجينة تاعكم parce que الكاكاو كما نعرفوا تيبس. لهنا طابت لي الحلوة تاعي وتحذف لي المقطع هذاك، وكامل تعرفوا تكلاصوا الشوكولا، ما كاش اللي ما يعرفش يكلاصي الشوكولا تاعها. لهنا درت la crème au beurre بين الحبة والحبه درتها. ما نوري لكم la crème au beurre، نديرها في الانستغرام، تدخلوا الانستغرام تلقاو la crème au beurre، voilà. وقلت لكم درتها نص رشيتهم بالكاكاو ودرت لهم الورده، ونص درت لهم شوكولا ورشيتهم بال nacré. هذيك الورده اللي استعملتها درت لها النص درتها crémé، voilà، crémé beige، ونص درتها شوكولا. شوفوا شحال جات ما شاء الله، جات راقية وما تدي لكمش الوقت بزاف، وقطعت لنا ولا bien قطعت مليح 250 كما يقول لك، تاكلوا وتوكلوا، توفي وتكفي، voilà. جينا هذيك كي كملنا، شوفوا كيفاش جات شابه ما شاء الله، حلوة راقية، ديروها وما تحشموش في مناسبة العيد. ان شاء الله نقول لكم تكون عجبتكم الحلوة هذه اللي دايرة حاله tendance هذه الخطرة، ان شاء الله تعجبكم. نقول لكم بقاو على خير وصحة فطوركم، باي باي.